وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. سورة المدثر مكية وهي 56 آية. درس ماش تفسير الكشافي جي آياتا بيشي جي آياتا يكم جي سورة حفتي وشارة المدثر بالترتيب قرآن دا حفتي وشارة تبيرو بلا صدو حاشت بيرو سسي صفر 1445 روجا شمية بلي سورة مدثر لمكة داكتيا بينجي وشش آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. يا أيها المدثر أي أويكو جل خورداي وبيجاي. يا أيها المدثر قم رابا كاري خبك فأنذر خلقه الشيار بك قومي خواه الشيار بك أمته الشيار بك تمام إنسان الشيار بك وربك فكبر بس خداي خوتاني مظن بديره وربك تقديم أجبو حصفي وربك فكبر وربك فقط فكبر ربي إخوة بالتاني بس ربي إخوة بس خداي إخوة مظن بديره وثيابك فطهر جلي إخوة باقش بقرأ ظاهري وي لفظا أبا مجازي بيجي بيجن وثيابك فطهر يعني جلي إخوة باقش بقرأ جلي إخوة باقش بقرأ والرجز فهجر. الرجز الإسلام جبو استغراقنا الإسلام نجبو عهدنا حتى كون بين ولا مراد تشتكي فلان تشتكي بيسا يعني تاني نا والرجز كل رجز يعني بتشير أوايد ببلببي تشتكي نباش تشتكي خراب تشتكي قريش تشتكي نبات تبع هجر بك تبع تربك إجا بوت شد كبرتي دا عبادات بوتا شد كبرتي دا تشتي قريش شد كبرتي دا أخلاقي نباش شد كبرتي دا التمام بكبن بلفظي والرجز فهجر لفظ كي عام مكامل. سورة كلمة كي رجب من الفرداء وربك فكبر تعظيم صادق ربي خربك باشقى تعظيم كسينك يعني أبي كلمة وربك فكبر تبيش دا جيب خويني تباش دا جيب خويني عينيك ربك فكبر راسته ولي عينا أول ربك فكبر وربك فكبر من وكي كل في فلك كل في فلك وكي أوجي وكي ويا كل في فلك أوجي شهدوا عليها تبقيني وكان بلك راس فش. المدثر لابس الدثار. دثار شيا وهو ما فوق الشعار معروفة دثار أبي وجلال الرجورة شعارية شعار كيجانا وهو أو شعار الثوب الذي يلي الجسد أو وكي تعبير إيرو متقربيجي جلي بني يعني أتليت تعبير إيرو متقربيجي أتليت رديكم شعار ودثار أبي جوراوية. ومنه قوله عليه الصلاة والسلام ليه معنى يكو بيغنبري خدا ده حتى أنصار يادة بيجي الأنصار شعار والناس دثار. أم جانا بتعبير جديد بيجي إيرو يعني جانا وساتي بي هاي ما كوش بكلمة بي أم بين عرب شعار وقومي يجي دثار شبوه براستي معلوم بلكي امبرياليزم عالمي لسر عربة سكنت غازي والإسلامي يجي بيزاني عرب شعار وإنسان يدن دثار أو يتقسمي بارشات الدوانة طبقات الدوانة طبقة كم عربية يعني هني معلوم من بيت النقطة دجي هون هاي واجه شيبويا خبطني منظم الدولة العربية بالخصوص المصري الأردني تنكرن خصوصي جبوك درسة عربية عامي بدن وإنسان عرب درج ما بردن عربة إج عربية فصيح إج عربية قرآني إج لهجة قريش دور بكن قبل سر بيت سكنن معلوم بريا صدو اتصال صدو يك صالي صدو بين صال بريجين عين نتشت أمان تشت بيدي هاد كرن إنسانة إج عربي هاد دور كرن يعني أو عربية وخدا أم تخوازي أو عربية قرآني معلوم عربية خاصة
يروحوا هرند مملكة عربة هري تونسي عربي نابيني تشي ليبيا هندك دبيني تشي مغربي هيش نابيني تشي جزائري طوفان يدن حميج عربية فصيحش عربية راستي دور كتنا راستيجي أو مكاريوي كلمة جي بيجي الأنصار شعار والناس دثار مربي أوى يعني أو قومي بيشي ومهاجر وأنصار معلوم شغي أنصار هذا نشكو مهاجر جي عبالي أنصارنا أو هي شعار والناس دثار أمدان طيب كلام كم بله سيدان بله وقيل قيل باشا لدليل قيل باشا قيل بروبلم أما قيل رنينا بروبلم أما بسيداي ما يزبق شريرة يعني باستدالة ويدا بروبلم هي وإلا قيل ده بروبلم تنا وقيل هي أول سورة نزلت مثلا دائما الكلمة ده تشتكي غلط تنا قيل نقول قيل أمجد بيجن هي أول سورة نزلت بكاملها أول سورة نزلت بكاملها متفق عليه مدثرة سورة مدثرة جارة بيشي كو سورة درس بيكي هات نازل بويا لو را علاق أما نكون أم ترزانن ونشي ترزانن يعني سورة علاق بينج آيات يكم نازل بويا هي هات يا خواري داكتيا يكو بسورة بكاملا داكتيا سورة مدثرة ده بروبلم تنه هي أول سورة نزلت لبني دليل آين أويدا يبيني وأبي أول ما نزل يعني مثلا أول ما نزل تشتكى أول سورة تشتكى أول سورة نزلت تشتكى أفي من نفسها بلى أم بين لا أول ما نزل أم بين أول سورة نزل لو أول ما نزل اقرأ باسمها أو بدا متفق عليه بلى روى دليل أخو بيني دليل أمير أم نقايل روى جابر بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت على جبل حراء يعني حراء بيجي أنا يعني قصد جبل حراء بكيت بيجي مذكر قصد بكيت مصرف بني كنت بقعة حراء قصد بكي يعني شكفتها حراء قصد بكي شغلتي مؤنث بني غير مصرف فنوديت يا محمد صلى الله عليه وسلم إنك رسول الله هاد قاضي كرن مشترك ملائكة أما نوديت قاضي من هاد كرن تشتك ندي كسك ندي فنظرت عن يميني لم يجد شيئا وعن يساري نوى فلم أرى شيئا فنظرت فوقي فرأيت شيئا وفي رواية عائشة فنظرت فوقي فإذا به قاعد على عرش بين السماء والأرض فإذا به بخش الدليل ها نوى فإذا به أو ضمير راجع قال ويه كبرديتي أبجي دليلا كو بري نازل نزول آية بله تقول أنت دنجكتي سيدان ذكرن كه هنيك بلا سيدان ملويس دنج جبابيتي بله مثلا فإذا به قاعد على عرش من السماء والأرض يعني الملك الذي كان رآه أو التفسير هذا شيء بروبلم هي نبو يعني الملك الذي ناداه نخير فإذا به يعني بالملك الذي أنزل اقرأ باسم ربك هو قاعد على عرش بين السماء والأرض كيف من نفسه يعني الملك الذي كان أنزل اقرأ باسمه الذي كان رآه أول مرة بياك بديت أو ملاك قاعد على عرش بين السماء والأرض فعلوا وراجعت إلى خديجة وشا فقلت دثروني والله نصارى لو ساي أدرى عدم كانت تشتكي من المديتيشن فنزل جبريل وقال يا أيها المدثر معلوم استدلال كركو أول ما نزل لما ما قبلنا كر ما قلنا خير أول سورة نزل هاي جوا عن الزهري أو دليل ما تيدك أول ما نزل مثل نابي أول سورة أول ما نزل تقرأ باسم ربك إلى قوله ما لم يعلم أو نازل به فحزن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعل يعلو بدأ يعلو شواهق الجبال شوف سري شيان وكي كنت خست يعني نزعل تشبكي وصاب يعني تيك معلوم تشتكي مظنة يعني تشتكي مظنة سر نازل بويا ودوين دجي بيغمبري خدا بجي يعني أمصاب بيجن يعني بجاندنا كي هي
وجوسات وكي شافشتي هيا صقراني هيا سري تشيا نزاني تشبكي فأتاه جبريل فقال إنك نبي الله شاخي قصاتيت كان يهم أن يفعل شيئا فيأتيه جبريل يعني هناك رواية ده يعني دخلوا كي تشتكي بكي نفسها حتى هناك فيجن يعني قال الشيابة فيجن نفسها أو شيء يعني حتى يتردى من غاية يعني بيعمل أودبو يعني رياض شيء سلمة شيبو يعني دخلكو وتشيا ميرا بابجن عفوا فكلما أوفى بذروة جبل لكي يلقي نفسه منه تبدى له جبريل وقال يا محمد نخير تشتكي لك إنك لرسول الله حقا فيسكن لذلك جأشه وتقر نفسه فيرجع فقال إنك نبي الله فرجع إلى خديجة وقال دثروني وصبوا علي ماء باردا فنزل يا أيها المدثرون معلوم كتاب السيرة ده خوش درجة حدث البخاري ده حدث ابن إسحاق ده سهيلي خوشيك هاتنا تفصيل كرن مقازي مويدة شدر قريب يجي أبني كي كرتة بله إجا وقيل أفقيل يا معلم أفقيل يا أفزح الله ويجي نبضبوطة بسمع من قريش ما كرهه جي قريشيات تشتن برسي سعدكر تشتي عفوا سعدكر تشتيكو وشاوينتشو فاغتم فتغطى بثوبه يعني وكي جيلي خو الخوكر جيلي خو الوردا يعني وكي بين لحيبك يخو على سرخوا مفكرا كما يفعل المهموم فأمر أن لا يدع انذاره أخير يا أيها المدثر شينابي التفكر بكي تبهي بي تعاجز بي شينابي تبهي بكي أمر اشترى خدا جل جلاله أن لا يدع انذارهم ترك انذارنك وإن أسمعوه وآذوه وإن أسمعوه ما لا يريد يعني وما يكرهه ولو تشتيك وخشاوينات يجي بدن سحكرين وأزيد بدن يجي دي ساجي قالك دمج وظيفة وطر ندي مدثر متدثر لبلي عكرمة وخواندية أو يخواندية قرأ على لفظ المفعول دثره وجاء معنى دثيرة شيء دثر هذا الأمر يعني عصب بك عين معنى يا معلوم جاء مدثر يعني بلكي بيشترط دياما خديجة جلك اللي هاتي آبد ما جمال ميكروفونه هو بقرا خير أخو كما مر في المزمل يدجي مزملون مخوان وما مزملون خوان معلوم شغله انا اخو ازل وداري فرس كيف كما زلنا ميكروفون نا جد چیز جمع ميكروفونه تتيج برويد فيجما لا خوازي بيشتغل ازل وداري فرس كيف كما وقال دسيرت هذا الامر وعصب بك بلى يعني تهاتي محمول كرم في امره هنيك نا يعني او ويد خوازي بيج پیغمبرتي هاتي بيچاندن يا ايها المدثر بالنبوة بالانذار بالتبليغ نكو هاتي پیچاندن سيدا تو هاتي ما قلتش تكتيها من سيدا تو هاتي بار كرن تو هاتي پیچاندن تو هاتي بار كرن عقل مش انا قلت مكي نجد كما قال في المزمل إجا خلاص يا أيها المدثر أم دوامتك قم من مضجعك معنى ظاهرية نزع مرادا لقم قيام عزم وتصميم مرادا قم يعني شبيابة بالسرلنجي خبا بعزم بالتصميم بعزمك زيادة رابة شبكة فأنذر دم معنى الإدخال معنى بارشيج مرة خوشة وكي اقرأ يجي موسى أمي معنى بكل معلوم اقرأ باسم ربك الذي خلق بيج نفسها مفهوم مشهورة سؤالك ويدي مشهورة اقرأ متعدية كما فعولي به عيني وكي أنذر صيغة متعدية كما فعولي به ده هردو هذا جي جيبوكو مراد تعميمة أو مفعول شوية حسبه لو رجعت كنت بيجي يعني اقرأ كل شيء أبي ياجي عندنا اقرأ هدف قراءته نم قروءة هدف أو مصدره أو معناه مصدرية اقرأ يعني فليحصل القراءة هيك بيجي أنذر
شوية أمي بيج مفعول محذوفة أب وجهك وجهة الدوام بيجن جمو التعميم مفعول شوية حسبه يعني عفوا يعني جمو التعميمي مفعول شوية حسبه جموكو نمراد قوم خوتني يعني هركسي انذار بك ينجي أمي بيجن أنذر معنى فليقع الإنذار بلا أو إنذار أو فعل واقع به مفعول نمراد تفهم من نفسه يعني إذا وقتك مفعول محذوف هنا بوتوا خذ في مربيج في ملتي راشان يشتبران عين نساء او هاد بيرامجي بله عين ويكس اذا قلتي امويل هابيجن شوفوا مرات انذر يعني فليقع ايبيج زبا فحذر قومك من عذاب الله ان لم يؤمنوا اف معنيك والصحيحه مثل والصحيح ان المعنى فافعل الانذار يعني او مقصد وقوع الفعل من عدم ملاحظه ما يتعلق به او وقوع الفعل من غير تخصيص له للفعل بأحد انذاري بك في وظيفة خبيك بينا في وظيفة انذاري دوام لي بك شو دي دوام جتي فهمي شو دي دوام جتي فهمي شو غاية فعلية أو فاعل مفعول فاعل مفعول زادر وقوعها فعلية أو فعل جي دوامي خاصة أو بيجين يعني معناه اشترك بو بيجي وربك فكبر واختص ربك بالتكبير اختص ربك بالتكبير وهو الوصف بالكبرياء وأن يقال الله أكبر طب يجمعني تكبير أو الله أكبر نبو ربك فكبر يعني يقول الله أكبر أم مسانات بيجن يعني هنيك مسانات بيجن أم وينات بيجن أم بين ربك فكبر بأي صيغة تعرفه نوى بالتحميد بالتهليل بالتمجيد بالتقديس بالتنزيه بالتسبيح بيجي بيجي يعني نوع يعني بشي شكل بزامبي وبكاربي بشي زماني بيجي او تب مراده ليجي او ان نقول الله اكبر بل ويروى انه لما نزل قال يعني يبيني وابا الله اكبر مرادك مظنه رمزي وربك فكبر يديلاوي ايش ولا بيني بانه لما نزل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله اكبر طبعا امناخن دليل جبون او السيداي زمخشري بيتيني دليل ومراد ربك فكبر قلنا الله اكبر نخير ابناء المراده لما نزل قال الرسول صلى الله عليه وسلم يعني هذا هو دليل على تطبيق الرسول صلى الله عليه وسلم في اول الامر دلاله تطبيقيه يعني تشغلكم امر الدهات تشغلكم ايات نازل دبو تشغلكم وظيفه كيش پیغمبر خدا را دهات همن بيدر يعني انيدا دوي دقيقه دقيقه همن تطبيقها ويذكر او دينا ويها قال الرسول صلى الله عليه وسلم الله اكبر فكبرت خديجه وفرحت شما لو ايقنت انه الوحي او الكشوفات ذهبوا كتشوبا ورقه وفلان بيغان بيجربونا وتماما وربك فكبر پیغمبر جيبوا الله اكبر فهمكر ومراد او وحيه يعني او وحيه ده مسجد السيدة بويا نازل السرويجي بويا كلام كسيدا همزيجي دنگا بردیه خودی وانیه که همه کی دا گنشتره بحثا حضرت خدیجه و ایلک وحیه و پیغمبر علیه الصلاة والسلام به درما اوالی چه دبه یا دبه که بحثا خدیجه که دبه که دیام خدیجه پر جنی که اکرا با عقل بیه کی وقتا که پیغمبر گوته اوه جه پرسه گوته توید بینی گوته اولا وازید بینی مولا اوه اجا رابیه چارکا سره و درسته گوته توید بینی گوته نه لا سريع قلت تدبيني قلت أري أو قلت ولا تمام بفهم كيف أبي كنت بشترى أو ناموس الأكبر بشتري في مشترى وحي آني أو سيدات حديثها كنت تبجي مراد ناكو لفظ الله أكبر يا أما مش حديث دي درد كبه كو هر جاري پیغمبر عليه الصلاة والسلام وقتی کود گوتا فسبح تسبیح دادن وقتی کود گوتا فاستغفر استغفار بکرن نخو وقتی کو بيجي وربك فكبر دائما قلت يا الله اكبر عيني او لفظ قلت يعني ام نابج او ام نلهم بروي كلمه سيدي ما جمال ام بنشوا راسنا اللي او ثاني لم نمراده لو ممكن يكي على النظام دي ما لازم بيجي مثال لفظ الله اكبر نزاني شكل دي تعظيم خدا بك
ام بين اوجد كبير من ده دردي ما قوى يعني يعني بزمان يعني صدق الله اكبر يكا يعني مقصد يعني الله اكبر ثاني نمره تعظيم خديه لو كنت بيجي كم مرتبي ربك فكبر هم الله اكبر ثاني او بتكين دمين لك ام بين شو تدايا او راسته او الله اكبر تماما البروبلم هنا او ثاني مراده ام بيجي لما معناه كده ليه وقد يحمل على تكبير الصلاه هي ام بيجي قبول نخير قبولناك يعني ام خوازن شاغي لفظك عام هبه ام ما تخصيص بك نعم شقاء امرك القران ده ابي شقاء عام به ام يصير عمومي بهلن القاعده كما يجب جبوي ام ناخذ تخصيص بك اما بين سيدنا اذا مشيت قد يحمل على تكبير الصلاه وربك فكر يعني المشي ابنك وجه ودخلت الفاء لمعنى الشرط كأنه قيل شما وربك فكبر كأنه قيل وما كان مهما كان من شيء فلا تدع تكبيره بس أفتبوت شيء أبقوا معناه ما أو معناه أمتخوازن بيجنا أبها وما كان مهما كان من شيء فلا تدع تكبيره تكبيره خدا تركنك دائما مظن بديره لو سايا دائما مظن بديره مثلا يكش مظن ديرانا خدا أو كنت قلنا عليك نوا تحرامي كنكي تحقق إنسانك نخوي تظلمي الإنسان كدنكي أنا أهتمام تكبيره خدا لي نفسك البيت خوازنا بيجن وعموما يعني بل وثيابك فطهر أمر من الله تعالى بأن تكون ثيابه طاهرة من النجاسات معنى أولا معنى ظاهرية معنى لفظية لأن طهارة الثياب شرط في الصلاة لا تصح إلا بها لميش بيت طهارة الثيابنا وهي الأولى والأحب في غير الصلاة إيش غير النجدة هيك لك زحتر قوه بدي وطهارة الثياب الطريق الأولى وأحبترها محبترها لورا نميش هو عبادته لعبادته إذا شو أجر كنت الطاهر بكي لغير عبادته إذا نورمال قلت الطاهر بكي وقبيح بالمؤمن الطيب تشتكي قريجة كريتا بمؤمنك بباورمندك قنجو خوشويس أن يحمل خبثا نوا بخبا تشتكي قريش بيساتيكي بهلجري وقيل هو أمر بتقصيرها إجا تشتكي ديها أبو معنى مجازي وثيابك فطهر طاهر بك جلي خوش شيء إيش كبري نوا إيش أمراضي قلبي وبتشي وبمخالفة العربي مخالفة العربي كي تقصيرها سيدا تقصيرها البسا يعني جنيت تبرا نجينا عرضي فاري كيمك بلي ني بيجي ومخالفة العربي في تطويلهم الثياب وجرهم الذيول أو شكل أو تكبرها يعني معلوم دت تشتري جا أبي تشتكي بيجي إجا تشتكي تجي أمي بلا موسيدة لبكي أو وذلك ما لا يؤمن معه إصابة النجاسات أفديسا بلي دا ظاهري لدودا إجا تشتكي ديجي هي أجر كنت بيجي مراد ثيابك فطهر تقصيره قال لك دت تشتغل ملاحظة بكي يكتب كردكي جبو باقش بمينه قريج نبي يكتب كردكي جبو تكبر بيجي نبي ومخالفة العربي شدكرن وتطويلهم الثياب دريشكرن وجرهم الذيول نوسا ولا باي خدك شاندن وذلك أدريشكرن ما لا يؤمن معه إصابة النجاسات هل بد إنسان أمين نابي كوي تشتي قريش كوي جليبة ورد أدبم أفشخو تماما لبي هروها إش بيد التفي ميجي وقلت مراد بي معناك مجازيجي ما دام تأكر تقول مراد إش تطهير ثيابها تقصيره أو معناه تكبريجي متقرب بغير نابدا وقيل هو أمر أم تكونه هنكي بوش دهرن وهي الأولى والأحب في غير الصلاة أبا موسى معنى كريجا اشترى غريب هذا موسى أو عبارة اشترى غريب هذا معنى كده ليه أسئلة ما أسقبلتكم تشوفوا أو يعني بامن أو معنى كم ليه داي يعني نورمال ده توم ترسم وتزوني خل درس أما أدم بدك مهني كيسا إشارات كيبال ويجي تشوفون بقوم محقق تبرسكي أزيليات دم شوف البي وهي الأولى والأحب في غير الصلاة أو بي ما دام الميجي دابا فرضيته أما بغير الميجي دابا من هذا الشيء يجلي يقرأ طاهر بفاقد الهراني
جا واجبية نينا ما باش عجبا قصداوي تشتكي ناخذ شو بده لا يعني أو لا بدأ لا تصحوها لا تصحوا إلا بها أما غير الصلاة وهي الأولى في غير الصلاة في الصلاة لا تصحوا إلا بها أخي وهي الطهارة الأولى والحق في غير الصلاة يبقى هذا الطهارة طهارة الثياب أولى وحقتنا في غير الصلاة إذا وفي الصلاة لا تصحوا إلا بها يعني بدأ الصلاة إذا لا تصحوا إلا بها بو فرض في غير الصلاة يجي الأولى ولا حبويا يعني أما ظاهرا لو سألنا ما حتى بيقام لو سألنا يبقى لو سأل تمام خبردنا بيجد وقت دميجد أمزح تبدي قد بكن أم لو سأل بيجد دائما سيدا زونا يعني يوم هذا الشاكر زحف خوش ها بني سيدا وهي الأولى والأحب في غير الصلاة يعني شن يعني غير الصلاة الصلاة دا واجبة تقصير الثياب دلمجدا فرض واجبة أما غير المجدا أولى وحبة مسلمان ولا لا يعني هراني سنجلي مرج طاهر بن فاقش من ناول سيدي ما سعيد أزغنا من دقيقي لأن طهارة الثياب شرط في الصلاة لا تسعوا إلى بها يعني فرض في الصلاة لا تسعوا إلى بها يعني فرض أما وهي الأولى والأحب يعني مندوب وسنة في غير الصلاة وقابجة يعني المقصد بلي ودا وثيابك فطهر في الصلاة بلي يعني إجا أبيا وثيابك فطهير يعني عام كرا يعني خداش بيغمرة نقوط يبرا جليت الميجي تاني دا بلي إيه أخش تمام يا مقصد كاريب عبارة كتير بيجي خوش أسكلمك بين سلام إنسان متى بيغمبر جبوك وقتا الميجي يمكن أم رضيعاتا كن نجسي البدن مال جلي ما نكذا جبوك هراني شن أم شكار مشغولا الميجي يقول فلان يقول بكن أم وان جلات أم محافظة بكن أم مختار الميجي بي أو جلي ما تميز أم محتاج بال شوشناوي جلي با ويا بال أم ليد قارن كان نجسي كذا يتشيبو سيدا قلتي أو تمام يعني أو مقاتبون لبلي أو اسم التفضيل ويانية نخوشها قبول بكن شاهد تقول شرط في الصلاة وهي الأولى في غير الصلاة الأحب يعني الأحب والأولى من الشرطين أو معناه ظاهرا ظلام تمام سيدنا ما سعيد عبارة زمخشري عبارة مرايا عبارة كي خوشة بني تشكي تلا نابي نماز بني دقيقي بني لأن طهارة الثياب شرط في الصلاة لا تسعوا إلا بها في كل وهي الأولى والأحب في غير الصلاة عبارة يخشها عبارة نخوشة قبول بك تمام والله بالنظام المنا خوشها تمام تمام كرم تمام وقيل هو أمي تبيجن وثيابك أمي مجازك جدا إجابك بيجن شو الثياب قطعا مرادا تدردم بثياب رنينة ثياب كناتا إشبيش ذاتية وقيل هو أمر بتطهير النفس بتشجي مما يستقذر أبي قدر بيس نقوش ديديتين بيانا وما يجي من الأفعال ومما يستهجن استكراه كرن من العادات معناه يتشي نقوى لما كي وثيابك فطهر يعني طهر نفسك من الأفعال المستقذرة والعادات المستهجنة أبي أبو معنى إشاري أول معنى وكا قشيري وكا معنى إشاري أبي تصوفي معنى وانا بله معنى تصوفي بله قالوا فلان طاهر الثياب طاهر الجيب طاهر الذيل طاهر الكم طاهر الأرداني طاهر الجبة ما نتبتي قلنا أم كان قد بيجين إذا وصفوه بالنقاء من المعايب ومدارس الأخلاق كان تيقولن أف تعبيرها استعمالها عربي ده كنت تيقولن فلان طاهر الجيب الذيلي الجبة الكمي الردائي الأرداني تفعل حقيقة أمرد به النقاء من المعايب ومدانس الأخلاق دانسة وفلان يجب عكس هذه أم بينن كو شاخي كو لا طهر بقي أو جتي سمارتين ببلي يقال فلان دنس الثياب
شكيلة قوتن للغادري أبيكو إنسانا خابان دي أنا غدر يعني خابان خابان دي خيانة كريا سوزي خوانا ناس كنيا شما جتش علاقة سياق إنسانية ما شما بمجازي استعمال كرنا شما استعمال لباسي خسنا كنات شبيش زادبة لأن الثوب يلبس الإنسان ويشتمل عليه تشوف نورة السجل دائما بإنسان يرايا شامل للسرية نوى ويستر دكي ويدبيتشي إجا فكني به باللباس عنه عن الإنسان نفسه. ألا ترى إلى قولهم أعجبني زيد بيجن أما قصده ثوبه يا أو إعجاب ثوبه نابيجن بري وددن بزيدي كما يقولون شو قد من أعجبني زيد عقله وخلقه لما الثوب قاسي عقل وخلق مهمة جمع كنايته إشبيش عقلوي خلقوي طهارتاوي نظافتاوي قنجاوي زانبوناوي تمام دجلادة تبينن. ويقولون وكما بري موجود المجد في ثوبه الكرم تحت حلته بيجي تقول أو جي تعبير رواية وش ولأن الغالب إذا أن من طهر باطنه أبجي دليل كيدنيا يبينكو شغلك ثيابك فطهرها به معناه أو علامة لسر تطهير باطني يعني التطهير الظاهر علامة على طهارة الباطن. ولأن الغالب أن من طهر باطنه ونقاه عني بتطهير الظاهر وتنقيته وأبى إلا اجتناب الخبث إلا قبول ناك إلا حفظ خوش تشتي وإيثار الطهر ترجيح طهرتك في كل شيء. وش والرجز قرئ بالكسر والضم. الضم قراءة أما الثانية الرجزية نوع قراءة حفص ثانية الرجزة بالضم حفص وحده راسه تيبيت بيجي بالضم حفص وحده. والرجز قرئ قراءة إذن نح قراءة تجي بالرجزية وهو العذاب ومعناه إجا شما الرجز فهجر أجر معناه عذابي به شو ترجع عذابي بك يعني من باب إسناد السبب إلى مسبب أهجر ما يؤدي إليه يعني هجر السبب عذاب بك وشيء ومن عبادة الأوثان وغيرها من الآثام مآثم. والمعنى معلوم وربك فكبرجي وصايا أمن أو قم فأنذر وربك فكبر أفتفتي قوتن أفكم معنى كنت شيء. والمعنى الثبات على هجره لأنه كان بريئا منه أم ندفي دتاني دتبيجن أم قم فأنذر لجساد بيجن أم بين قم فأنذر يعني دوام بك للسرفي وظيفة هو خد دكي أما استهيتي بلنا كبديدا وربك فكبرجي مربي يعني أدم على تكبير ربك وثيابك فطهرجي معنا دوام بك لسر تطهير الثياب إخوة وكي كوم أم بين والرجز فاجرجي يعني داوم على شن على هجر على الثبات على هجره ودوام بك لولا لأنه صلى الله عليه وسلم كان بريئا منه. سيدة أب والرجزة يعني أغلب تفسيره ده رجز ذاتا ديرك يا وسان ويا مقاسم وعصيان يعني كف بشكل هذا عذاب من البيت الثاني دي من نايب رمدي عذاب معنى عذاب ببارك من دي ندهت برام البيت دي يعني الرجز كنت يقولن معناه بوتا عبادتي بوتايا مشركة شركة أتشتي نباش تبي جنسي كتب يدين تمام كلمات القرآن سيدا والرجز فهجر يعني كلمة رجزي عامة ترجي الجعموية ويتكيجا معنا ليه دخيل برد خوش أما عذاب بمعنى عذاب وكيتي زمخشري وكي ذاتي الرجز دبا سابع عذابا أنا بقول لفظ الرجزي بمعنى عذابي نساء مثلا الرجز أو زانية سيدا هداية السبب عمل صالحة أولا أفجي الرجز سبب بيستيه نبض سيدا والرجز فهجر مش مزانية كرجز معناه أو شركة عبادة الأوثان أو صنم خوا عبادة الأصنام والشرك والتشتي نبيس يعني نبي وقتي لازم ناك حتى بيجي ما يؤدي إليه بلي أم جويد بيجن احتياج ناك كنت بيجي من إسناد الشيء إلى سببه
ما ندقل سيدا جزاكم الله خيرا ووفقكم سيدا الله. سيدا دنجي مناي الظلام والرجز فاجر كلمات القرآن دبي الرجز المآسم الموجبة للعذاب. مش قلنا حوجة تبي على الموجب للعذاب. المآسم خلاص مش ما تبي على الموجب للعذاب. ايه وصل معنا كده نظام من ديكا. دمك القراويجي رجز معنى عذاب أم نزاني دمك ما نزاني ما توقع. يعني نورمال رجز دمك. نزاني عاد بيش ما نزاني معنى عذاب الدين. التجارب معناها هدي بيش يعمل نديتين. سيدا عسندا الرجز كسره. بلكي أو رجز نيك بي الرجز كسره عذابه وبالضمه معاصي وموسم. مصابي أو خوش به ها. لما يجي شغله بيجن أبي رسال معناه الرجزي أو كذا شو تايت قراءته دائما ترجح كي قراءته ورشة يبي يعني تجارب قراءته حفص ترجح هناك أغلب يعني. سيدان قاموس المحيط الرجز الذنب معنى ضديها العذاب معنى ضديها العذاب لين كشفت عن الرجس عبادة الأوثان والرجز الفاجر الشرك معنى سياق معنى شراب الشيطان ووسوسته وينزل عليكم من سيدا دقيقي وينزل عليكم من السماء ماء يطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وسوسته يعني أبغى تتابع معناته يا بس أخوارج بيجي الرجز بالكسر معنى عذابي وبالضم معنى صنمي أوجي تشتكي أي قشة تمام أصابكم الله خيرا كثيرا ودي خيرا ومزنك